اليوم تهديت المرأة والوليدات وقلت لهم غنصاوب لكم دجاجة محمرة. دعوا معايا يا ربي ما تحاشمنيش. المهم الى طلعت القضية ماشي هي هذيك، راه هذا الفيديو ما غنلوحوش. المهم تبعوا معايا تشوفوا. بسم الله على بركة الله. من بعد ما غسلت الدجاجة ديالي ونقيتها مزيان، جبت البصلة اللي هي خضارية وقطعتها ودرت العطرية كما كتشوفوا، الابزار والسكنجبير والخرقوم من عند العطار وزويته بلدية. يا ربي ما تحاشمنيش. المهم قديت هادشي في الجميلة وما نسيتش الزعفران ديال تاليوين. تحية للناس ديال تاليوين، هاد الزعفران راه ما كيخطاناش في الدار. المهم قديت القويميله وشعلت عليها وبديت كنحرك. يا ربي ما تحشمنيش. مشيت جبت شي ربيع من الثلاجه، ما عرفتو قزبور ولا معدنوس ولا كرفس. المهم ما عليناش، نديروه لهاد الدجاجه اللي بغات توقع. هي ما نسيتش الملحه حتى هي، زدت شويه الملحه. هادشي بدا يزيان، الريحه بدات كتعطي. تبارك الله. يا ربي طلع زوينه. ايوا ما نسيتش اللاطه حتى هي جبتها من بعد ما مسحتها مزيان، درت ليها زويته. كنوجد باش ندير فيها الدجاجه، ندخلها للفران باش تولي محمره، يعني الدجاجه محمره. ها هي قلبتها مزيان، واخا هاد الجله ديالها الفوقانيه طارت، ولكن معليش ماشي مشكل، غنحاول معاها. المهم بقيت كنحرك في هاد الدجاجه ديالي باش تشرب شويه د الماء. من بعد ما شربت الماء وطابت شي شويه، حولتها اللاطه. هذه الدجاجه محمره ان شاء الله، ماشي دجاجه بكمونها. المهم كتبان ما بيهاش، راه طايبه والحمد لله. ملي ما تقطعتش ليا في الجميله نحطها بحال هكا وقيلا، ولا لا خصني ندورها. وقيلا كتحط بحال هكا، خليها بحال هكا دبر راسها. رجعت من بعد ما درت الدجاجه ديالي تحمر، رجعت ندير الكبده باش تعرفوني واعر. خليت الكبده حتى الاخر، حيت الكبده الا درتيها من الديبار كتفرتت، يعني كتشتت وما كتبقاش تبان. هايه باش تعرفوني ذكي. الرويحه واعره طالعه. تبارك الله الله يعطيني الصحه وصافي. المهم درت الدجاجه ديالي كتحمر، كنحرك في هادشي باش يطيب مزيان. بما الدجاجه تولي محمره غنجبدها ان شاء الله وغتشوفوا الشكل ديالها. ايوا قيلا غندير الزويتينات. كاين اللي كيفضل يخليهم حتى الاخر، انا كنفضل نديرهم دابا. ها هما كيطيبوا. يا ربي ما تحشمناش مع الوليدات. المهم الا ما بنتش لكم غدا عرفوني كليت قتل العصا. ايه خرجت الدجاجه ديالي، شتي تصوبطات شي شويه، معليش غنفانتيهم وغنغطيها بهاد المرقه ديالها. ها انتم كتشوفوا فيها كي دايره. تبارك الله كيشهي هادشي. طلعت كيما بغيت، واخا محروقه شي شويه، ولكن دركتها بالمرقه ما كتبانش، حيت عندي واحد زكريا ما يعقلش عليا الا بقى محروقه. الصراحه الله يسمح لينا من العيالات، والله الا كيتعذبوا صراحه. حنا كتحط الماكله وما كنعرفوش منين جات، وما كنعرفوش تما اللي ضربات عليها. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاجه اللي حمرتها. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وبصحتي وراحتي. حياكم الله. شوفوا الشكل النهائي ديالها. السلام عليكم ورحمه الله.